بنلاقي دي فاشيه ده كالاتي central part thick and medial and lateral part thin. central part thick ده سميته plantar aponeurosis. سميته يا جماعه plantar aponeurosis. اما باقي plantar fascia على الميديال سايد وعلى اللاترال سايد بتكون اقل في السرعه. السنترال بارت الجزء المثلث ده عباره عن تيكت بارت من دي فاشيا في السول اوف ذا فوت بنسميتها بلانتر ابونيوس. اما على الميديال سايد وعلى اللاترال سايد البلانتر فاشيا بتكون اقل سمكا شويه. طب البلانتر ابونيوس دوت هنا اصل انا هشوفه دلوقتي بالظبط وانا واقف على الوضع. كمان في الابر ليمب خدنا في البالم اوف ذا هاند حاجه شبه كده شويه. حد كده بالمر ابونيوس. البالمر ابونيوس كان شكله ازاي؟ تراينجلر ان شيب. الجيبكس بتاعته كانت فوق والبيس كاننت تحت. فهنا ايه اللي حصل عنده؟ الايبكس اوف ذا بلانتر ابونيوسس موجوده بوستيريور ناحيه عظمه التركيب. اما البيس بتاعتي راحه ناحيه الصوابع. كم صباع موجودين في رجلين؟ 5. هلاقي البلانتر ابونيوسس يبعت لي 5 ديجيتيشنز ناحيه 5 صوابع. كل ديجيتيشن منهم هو رايح ناحيه الصباع يلاقي حاجه اسمها فايبر فليكس وشيس اللي بيحيط بالتنسون فليكس التنسونز بتاعت يعمل انسرشن فيه. البلانتر ابونيوسس انا هشوفه دلوقتي على البطن. ايوه شايلين احنا الاثنين السوبرفيشال فاشيا نجيب ليها على طول البلانتر فاشيا بالتحديد التيكت بارت اللي سميته بلانتر ابونيوسس شكله تريانجلر. هشوفه دلوقتي كويس على البطن. بعد ما اشيل الديب فاشيا سواء اللي موجوده على الميديا او اللاترال بارت الرفيعه دي هنشيلها خالص مش هنشوفها فيها. وهيبقى الجزء اللي في النص اللي اسمه بلانتر ابونيوسس هنقطعه من هنا من عند البروكسيمال اتاتشمنت بتاعته ونعمل له ريفليكشن ناحيه الصوابع نحذفه ناحيه الصوابع كده عشان ابدا اشوف الماسلز اللي موجوده في السول اوف ذا فوت. السول اوف ذا فوت بتاعي متقسم الى 4 لايرز اوف ماسل. 4 لايرز دول يلخبطوا شويه؟ لا. لك عمل لهم كده كلاسيفيكيشن اقدر اسهل بيه شويه ان انا احفظ العضلات اللي موجوده فيه. كويس. نبدا مع الفيرست لاير. الفيرست لاير اللي هي رقم 1 اللي هي الرقم 3. 1 و3 الارقام الفرديه صح؟ الارقام الفرديه دي هنلاقي فيهم حاجه. هنلاقي كل لاير منهم موجود فيها 3 عضلات. كم عضله؟ 3. طب بيتبقي لي دلوقتي اللاير رقم 2 ورقم 4 يعني الاعداد الزوجيه صح؟ هنلاقي فيهم برضه ستراكشرز مترتبه على هيئه حاجه رقم زوجي. ازاي يعني؟ موجود فيها العضلات على هيئه عنوانين باسماء عضلات وعنوانين باسماء تنس. احنا ازاي ماشيين لغايه دلوقتي؟ بنقول اللي هي رقم 1 رقم 3 يعني دول الارقام الفرديه صح؟ كل واحده من الارقام الفرديه دي موجود في اللاير دي 3 عضلات. هاجي عليه رقم 2 ورقم 4 اللي هي اللايرز الزوجيه. مترتبه فيها العضلات ازاي؟ على هيئه عنوانين 2 تايتلز اللي اسماء عضلات او جروبس بتاعت عضلات زائد 2 تندونز. التندونز دول هنعرفهم دلوقتي. زمان كده واحنا في الليل سواء احنا في الانتيريور سوري في اللاترال او البوستيريور كومبارتمنت اتكلمنا على عضلات التندونز بتاعتها كان ليها كورس within the soul of the foot. هنشوفهم النهارده معانا. اول لاير اللي هي رقم 1 دي تبع اللاير اللي موجود فيها كام عضله؟ 3 عضلات. عضله ناحيه الصباع الكبير وعضله ناحيه الصباع الصغير وعضله ثانيه في النص. ايه حكايتهم دول؟ نبدا بالعضله ناحيه الصباع الكبير. العضله اسمها ابدكتور هالوجن. يعني ايه ابدكتور؟ يعني عايزه تعمل ابدكشن. هالوجن عشان هي بتاعت الصباع الكبير. تفتكر زمان في الهاند كان عندي كده اكسس متخصص بتتم حواليه الحركه اللي اسمها ابدكشن وابدكشن اللي هو كان معدي ثاني صباع بالظبط. عندي هنا اكسس زيه بس الاكسس اللي زيه هنا بقى بيعدي هنا. يعني فين يعني؟ سكند تو. بمعنى ان انا لو عايز اعمل ابدكشن للبيج تو يعني انا محتاج اعمل له ايه؟
ابعده عن السكن. اذا عشان اعمل له الابعاد ده كنت محتاج عضله تبقى انسرتد هنا على الميد سايد اوف ذا بروكسيمال فالكس. العضله اسمها ابدكتور ثالاموس. زيه بالظبط الناحيه الثانيه. تعالى هنا على الصباع الصغير هنلاقي العضله دي اللي عامله انسرشن هنا في اللاترال سايد اوف ذا بروكسيمال فالكس اوف ذا ليتل تو، واسمها ابدكتور ديجيتي مينيمي. فاكرين كل العضلات اللي كانت ماسكه هنا زمان في الابر ليب كان اسمها ديجيتي مينيمي، وهنا كمان نفس الاسم ابدكتور ديجيتي مينيمي. طب عضله في النص فيها 1 2 3 4 ترم، راحوا فين؟ راحوا للصوابع دول اللاترال فور توز. العضله دي راح تعمل انسرشن في الميدل فالكس بتاع اللاترال فور توز من على البلانتر سيرفيس. اذا العضله دي لما تشتغل عايزه تعمل ايه؟ عايزه تعمل فليكشن. واحنا خدنا عضله قبل كده بتعمل فليكشن بنفس الصوابع دي زمان في البوستير كومبارتمنت. خدنا عضله اسمها فليكسور ديجيتورم لوكس. بما ان انا عندي عضله هنا اصغر موجوده بس في الصوره الفوق هسميها فليكسور ديجيتورم بريس. زمان في الابر ليب خدنا برضه نفس الوضع. كان في عضلتين بيروحوا للاربع صوابع دول. عضله منهم كانت بتوصل للديستال فالكس كان اسمها فالكس، وعضله ثانيه التندون بتاعها يتقسم 2 علشان يوصل التندون بتاع الفالكس كده، فاكرين؟ كانت اسمها فليكسور ديجيتورم. هنا زيهم بالظبط. العضله اللي اسمها فليكسور ديجيتورم لوكس اللي هي موجوده في الباك اوف ذا ليج هتوصل لغايه التيرمينال فالكس. التندون بتاعها واضح قدامي اهو. يقابل مين التندون دوت وهو رايح للتيرمينال فالكس؟ يقابل التندون بتاع العضله الصغيره بتاعتنا اهو. بصوا التندون عمل ايه؟ اتقسم هو كمان. اتقسم عشان يعدي في النص التندون بتاع اللونجس. يبقى التندون بتاع البريفس عامل زي السوبرفيشال في الابر ليب. التندون هنا بتاع اللونجس عامل زي البروفاندس اوف ابر ليب. معايا يا جماعه؟ يبقى دلوقتي كل عضله قلناها لغايه دلوقتي اسمها بيقول لك هي بتعمل ايه؟ النيرف سبلاي بتاع مجموعه العضلات والدسول كله هنجيبه مره واحده بعد ما نخلصهم. يبقى لغايه دلوقتي شفت الفيرست لير 3 ماسلز، عضله للصباع الكبير ابدكتور هالوسس، عضله للصباع الصغير ابدكتور ديجيت مينيمي، عضله رايحه لللاترال فور توز مكونه من 4 تندونز اسمها فليكسور ديجيتورم بريس. دي اول بص لي كده على السكند لير. اتفقنا الليرز رقم 2 و4 ارقام الزاويه. العضلات فيها عامله ازاي؟ 2 تندونز 2 تايتلز الاسماء عضلات. مين هنا 2 تندونز؟ بص معايا كده. التندون جاي من هنا على الميديال سايد اوف ذا انكل جوينت وهيوصل لغايه تيرمينال فالكس اوف ذا بيج تو. ده زمان البوستير كومبارت كان اسمه فليكس هالوسس. تندون تاني جاي معاه بس السوبرفيشال ليه مقسوم الى 4 تندونز رايحين لللاترال فور توز عايزين يوصلوا لغايه التيرمينال فالكس. عضله اسمها فليكسور ديجيتورم لوكس. انا دلوقتي شفت 2 تندون صح؟ فين ال2 تندونز دول؟ تندون اهو بلاقي السولو بتنط على الميديال سايد اوف الانكل هيوصل لغايه فين؟ هيوصل لغايه التيرمينال فالكس اوف ذا بيج تو. تندون تاني لما دخل السولو فوت اتقسم الى 4 تندونز رايحين لللاترال فوت. التندون بتاع العضله برضه خدتها اسمها فليكسور ديجيتورم لوكس. مش احنا كنا لسه دلوقتي بنتكلم على الفيرست لاير وبقول لك ان الفليكسور ديجيتورم بريس التندون بتاعها بيتقسم علشان يعدي في نص المكان اللي حصل بسبب الاسم ده فليكسور ديجيتورم لوكس. ادي فليكسور ديجيتورم لوكس اللي بنتكلم عليها وهي رايحه ناحيه التيرمينال فالكس. ولو احنا دققنا شويه كده انا عندي هنا تندون سوبرفيشال واحد بتوع الفليكسور ديجيتورم بريس اهو وهو رايح يتقسم علشان التندون بتاع اللوكس اللي هو دي هيوصل لغايه التيرمينال فالكس. فدول التو تندون مش كده؟ امال فين العضلتين او فين العنوانين اللي جاي اتكلمنا عليهم؟ اول عضله منهم عضله مربعه واحده من الانترنسك ماسلز اللي موجوده هنا في الفوق، يعني مش جايه من بره ولا حاجه.
العضله تاخد الاوريجن بتاعها من الكيديس تروح تعمل انسرشن هنا في اللاترال سايد اوف ذا تندون اوف فليكسور. العضله مكتوب اسمها عندك تحت عنوان فليكسور ديجيتورم اكسسوريوس. اكسسوريوس يعني ايه اكسسوري؟ عضله اضافيه. الاسم المشهوره بيه كتير من التكست بوكس الكبيره الثانيه، بما ان العضله شكلها مربع فتسمت كوادريتس، وعشان موجوده في السول اوف ذا فوت في البلانتر سيرفيس اتسمت كوادريتس بلانتي. ايه حكايتها؟ العضله دي الاوريجن بتاعها اهو، والانسرشن في التن. انسرشن فين؟ التن. يعني هي لما تيجي تشتغل تعمل ايه؟ تشد كده. طب انا هستفيد ايه يعني لما اشد على التندون ده كده؟ بص كده معايا، التندون اصلا معوج كده صح؟ ولما جه يبعت لي التندونز اللي راحه للاربع صوابع، التندونز دي راحت للاربع صوابع بارلل ليه، مش كده؟ طب تخيل كده ان انا شلت العضله دي خالص مش موجوده. وبعدين التندون بقى الرئيسي بيشد كده. هو دوره بيعمل لي فليكشن لللاترال فورتوس. طب لو انا بشد كده، هل الشد ده اوبليك ولا بارلل للصوابع دي؟ اوبليك. فانا كنت محتاج عضله ثانيه ربنا خلقها لنا اهي عشان تعمل ايه؟ تخلي اللاين اوف بول، اللاين اللي انا بشد بيه بالعضله الاصليه اللي هي فليكسور ديجيتورم بلانتس ما يبقاش اوبليك. تيجي العضله دي تشد كده، فمع الشد الرئيسي بتاع الفليكسور ديجيتورم بلانتس شد اوبليك وشد تاني عدل جاي له من اللاترال سايد، فاكيد التندون كان معروف كده وانا شديته فعدلته. فخليت ايه؟ خليت اللاين اوف بول بتاع الفليكسور ديجيتورم بلانتس بارلل لللاترال فورتوس، فتقدر تعمل الاكشن بتاعها باحسن صوره واقوى فورس للعضله. هو بيعمل ايه؟ بيعمل كوركشن لللاين اوف بول التندون بتاع فليكسور ديجيتورم بلانتس. بدل ما كان التندون اوبليك واللاين اوف بول بتاعه اوبليك، هتيجي العضله دي من اللاترال سايد تشد على التندون كده، فانا كان معقول كده فيروح معدول كده. ايه معنى اتعدل؟ يعني اصبحت الاربعه تندونز من الصوابع بلد اللونجيتيودنال اكسس بتاع كل صباع منهم، فتقدر تعمل الاكشن بتاعها باحسن. ده اول عنوان للمسلز اللي بنتكلم عليه. امال ايه تاني عنوان؟ بص كده هنا على هنا على الميديال سايد، وبعدين الادجيسنت سايد بتاع التندون موجود لها عضلات رفيعه. العضلات الرفيعه دي اسمها لامبريك، خدنا زيهم زمان. مش احنا قلنا هنا الفليكسور ديجيتورم بلانتس ازاي الديجيتورم بروفاندس بتاعت الابر هنا؟ فاكرين البروفاندس؟ مش هي كمان كان ماسك فيها عضلات رفيعه عامله زي الدانس الصغيره كانت اسمها لامبريك. انا كمان هنا عندي 4 لامبريك موجودين هنا، واخدين الاوريجن بتاعهم من التندونز بتاعت الفليكسور ديجيتورم بلانتس. فاكرين هناك في الابر ليمب كانوا بيعملوا ايه؟ كانوا يلفوا ويرجعوا اسمها بالور. كان عندي هنا برضه حاجه اسمها اكستنسور. العضلات دي نفس الوضع، راح تعمل انسرشن على الدورس اوف ذا بروكسيمال فاليكس اوف ذا توز بحاجه اسمها اكستنسور اكسبانشن. زي هناك ما كانوا يخلوا الصوابع تعمل كده، يعني فليكشن في الانترفالنجيال جوينتس، واكستنشن فليكشن للميتاكاردوفالنجيال، واكستنشن للانترفالنجيال نفس الوضع. عايزين برضه نعملها هنا فليكشن للميتاكاردوفالنجيال واكستنشن للانترفالنجيال. تمام كده؟ يبقى هنا دلوقتي انا شفت السكند لاير عباره عن كام مش كده؟ تندون رايح للصباع الكبير فليكسور هالوجوس بلانتس، تندون رايح للاربع صوابع اللي بعديه فليكسور ديجيتورم بلانتس. اسمين العضلات، عضله اسمها فليكسور ديجيتورم اكسسوريوس او كوادريتس بلانتي، وعضلات ثانيه موجوده في طالعه من التندونز بتاعت الفليكسور ديجيتورم بلانتس، عضلات اسمها لامبريك، وعددهم 4 عضلات. معايا كده يا جماعه؟ ثيرد لاير احنا اتفقنا رقم 1 رقم 3 موجود فيهم عدد فردي من العضلات اسمه 3 عضلات. يلا اول حاجه زي ما كنت هناك في الفيرست لاير كان عندي عضله هنا على الميديال سايد راح للصباع الكبير، وعضله على اللاترال سايد راح للصباع الصغير نفس الوضع، وعضله هناك كانت في النص
طلعت فليكس بريفس. اللي بدلها هنا عضله ثانيه في النص هنتكلم عليها. طيب نبدا الاول بالعضله اللي رايحه ناحيه الصباع الكبير. العضله اسمها فليكس هالوشز بريفس. اسمها كده، هي عايزه تعمل فليكشن يمين الصباع الكبير. وعشان انا كان عندي تندون كبير اهو اسمه ايه؟ فليكسور هالوشز لونجس، عايز يوصل لغايه التيرمينال فالكس. العضله بتاعتها اللي اسمها فليكسور هالوشز بريفس دي هتعمل لي انسرشن هنا في البروكسيمال فالكس. التندون بتاع الفليكسور هالوشز لونجس وهو رايح يلاقي العضله دي موجوده، فيعمل بروفنج ليها. يجي البلانتر سيرفيس بتاع العضله دي هنبص عليه دلوقتي، هنلاقي العضله نفسها مكونه جروف علشان التندون بتاع الفليكسور ديجيتورا لونجس وهو رايح ينام في الجروف. حاجه ثانيه حاصله كمان، الفليكسور هالوشز بريفس وهي رايحه ناحيه الانسرشن بتاعها مقسومه اثنين، كل تندون منهم موجود فيه عضله اسمها سيسامويد بون. السيسامويد بون عباره عن ايه؟ عضله موجوده within التندون. كل تندون منهم يعمل انسرشن هنا في واحده من الاجناب بتاعه البلانتر سيرفيس اوف ذا بروكسيمال فالكس اوف ذا بيج. دي اول عضله موجوده على الميديال سايد، جايه منين ورايحه فين؟ العضله تلاقي التندون بتاع الفليكسور ديجيتورا لونجس يعمل لها بروفنج وهو رايح ناحيه الانسرشن بتاعه. العضله نفسها بعد ما اتعمل جواها جروف تتقسم الى اثنين تندون، والاثنين تندون دول كل واحد منهم جواه حاجه اسمها سيسامويد. ودي العضله اللي ناحيه الصباع الكبير، الصباع الصغير. العضله اسمها فليكس ديجيت مينيمي بريفس، ثم بتاعت الفيرست لير راحت الصباع الصغير الدكتور ديجيتي. اتفقنا عضله ناحيه الصباع الكبير، وعضله ناحيه الصباع الصغير، وعضله ثانيه في النص. تمام؟ في الابر ليب خدنا من الدكتور له الدكتور كانت اسمها الدكتور كورجس. هنا برضه عندي عضله اسمها الدكتور كورجس. الناس لو فاكره من الابر ليب الدكتور كورجس كان ليها واحده ترانسفيرس واحده اوبليك. نفس الوضع هنا، عندي اوبليك هيد وعندي ترانسفيرس هيد مكونه من كذا سليبت زي ما انت شايف اهو، والاثنين رايحين يعملوا انسرشن في البروكسيمال فالكس اوف البيكتور. زي زمان في الابر ليب لما كان عندي الدكتور كورجس كان ليها تو هيدز ترانسفيرس اوبليك، انا كمان هنا عندي الدكتور هالوشز ليها تو هيدز، واحده منهم اوبليك والثانيه ترانسفيرس. يبقى الثيرد لير بتاعتي عباره عن ثلاث عضلات، عضله للصباع الكبير فليكس هالوشز بريفس، عضله للصباع الصغير فليكس ديجيت مينيمي بريفس، عضله في النص مكونه من تو هيدز الدكتور. رحنا للفورث لير، اتفقنا على ايه؟ التندونز وعنوانين بنتكلم فيهم على عضلات، صح؟ بين الاثنين تندونز دول بص كده معايا، واحد جاي من الميديال سايد وواحد جاي من اللاترال سايد. نقول كده اللي جاي من اللاترال سايد ده عشان الناس ما تفتكروا، خدنا عضله في اللاترال كومبارتمنت الدكتور كان اسمها بيرونيس لونجس. البيرونيس لونجس كان ليها كورس within الفورث لاير اوف ذا سوليد بوت، وده بتقراها ومش عارف ايه الفورث لاير. هنا بقى في الطبقه الرابعه دي ماشي التندون بتاع البيرونيس لونجس رايح ناحيه الانسرشن بتاعه في البيز اوف ذا فيرست ميتادورسال والميديال كيلو. احنا عضله ثانيه في الباك رجل اسمها تيبياليس بوستير. تيبياليس بوستير كان التندون بتاعها يعدي يجيب الفلكسور هناك كده موجود على الميديال سايد هنا وبتاع، وبعدين كانت تروح تعمل انسرشن فين؟ في الميديال كيلو. تروح كمان لباقي العضلات، باقي العضل اسمه دارسال بوكس ما عدا التيلوس. يبقى تو تندونز موجودين في الفورس لير، تيبياليس بوستيريور اللي هي من الباك، والبيرونيس لونجس اللي جايه من اللاترال كورتكس. فكل التو تندونز عنوانين العضلات بتاعتهم ما بين العظم اللي اسمه ميتا دارسال في عضلات خدنا زيها زمان برضه بين العظم اللي اسمه ميتا كاربال بوف. العضلات اللي كانت بين الميتا كاربال بوف كانت اسمها ايه؟ انتر سي اي. اسمها ايه؟ لو الناس فاكره برضه في الابر ليمب 4 ورا 3 قدام،
ورا كانوا دورسال انتركوستال، الثلاثه اللي قدام كانوا بالمر انتركوستال. نفس الوضع هنا بالظبط، عندي 4 دورسال انتركوستال و3 بلانتر انتركوستال. فاكرين الانتركوستال بتوع الابر ليمب كان عندهم سيشن فين؟ زي اللمب اكستنسيف اكسبانشن. نفس الوضع هنا عاملين لي برضه اكستنشن في اكستنسيف اكسبانشن. لغايه دلوقتي انا قلت ايه؟ انا قلت ان الفود بتاعنا مصر يعني في 4 لايرز، اللي هي رقم 1 و3 كل واحده منهم كان فيها 3 عضلات. تعالوا نفتكرهم مع بعض. فيرست لاير كان فيها ابدكتور هاوسس وابدكتور فيجيتيبيلي. في النص عضله ب4 تاني فليكسور كورم بريمس. سكند لاير كلمني على 2 تندنز الاول. تندن رايح الصباع الكبير فليكسور هاوسس لونجس، تندن متقسم الى 4 فليكسور كورم لونجس. كلمني على عنوانين بنتكلم فيهم على العضلات. عضله اسمها فليكسور ديجيتورم اكسسوريوس، و4 عضلات رفيعين طالعين من الجلد بتاع اللونجس اسمهم اللامبر، عددهم 4. نروح الثيرد لاير 3 عضلات، عضله الصباع الكبير وعضله الصباع الصغير وعضله في النص. العضله رايحه للصباع الكبير فليكسور هالوشس بريمس، اللي رايحه للصباع الصغير فليكسور ديجيتس مينيمي بريمس. طب اللي في النص زي بتاعت الابر ليمب اسمها ادكتور هالوشس، وليها هي كمان 2 هيدز، اوبليك هيد والترانسفيرس. فورث لاير عباره عن 2 تندونز وعنوانين لعضلات. مين ال2 تندونز؟ بيرونياس لونجس تيبياليس ستيل. مين العضلات اللي عايز تكلمنا عليها؟ عضلات موجوده بين الميتافورسز اسمهم ايه؟ دورسال اند بلانتر انتر. العضلات كلها بتاعت الفوق، كل عضله منهم كانت بتعمل اسم او اكشن حسب الاسم بتاعها، ولكن كلهم كده مع بعض ليهم دور واحد. هم عايزين يعملوا ايه؟ عايزين يمنتين الشكل بتاع الفوق بتاعي اللي هو على هيئه 2 ارش، واحد ميديال واحد لاترال واحد تاني بالعرض الترانسفيرس. هو الكلام ده يعني له فايده؟ اصل غياب الشكل بتاع الارش دي من الفوق يؤدي الى كونديشن معروفه مرضيا باسم فلات فوت. هو الناس اللي عندها فلات فوت دي بتشتكي من حاجه ايه؟ دي ناس نتيجه غياب الارش دي اصبح عندهم ان ايكوال ديستريبيوشن للبودي ويت على العظم بتاع الفوت. فده ادى الى ايه؟ ان الوقفه كتير بالنسبه لهم موضوع مؤلم جدا. يبقى الارش ده موضوع في منتهى الاهميه علشان البودي ويت ترانسميشن وانا واقف، وكمان وانا ماشي بيبدا يبقى الفانكشن بتاعت بتاعته كسبرينج لايك اكشن بتقوم بدورها بشكل احسن. طيب احنا قلنا هنقول الدورف سبلاي بتاعهم كلهم مره واحده، واحنا بنتكلم على الدورفس الموجوده في الدورف. كان موجود في الانتيريور كومبارتمنت كان اسمه بوستيريور انتيريور. فاكرين نهايه كانت كان بيعدي ديب للفليكسور ريتيناكيوم اللي موجود هنا كده على الميديال سايد اوف الاكسس، ويتقسم الى 2 تيرمينال بريك يخشوا سول اوف ذا فوت. وعشان هم دخلوا سول اوف ذا فوت فيتسموا بلانتر نيرفز، وعشان واحد منهم على الميديال سايد واحد على اللاترال سايد فكل واحد ياخد اسم حسب اللي هيمشي على الميديال سايد فسميه ميديال بلانتر نيرف، اللي هيمشي على اللاترال سايد هسميه لاترال. كل واحد منهم ماشي جنبيه بس هي منين البسط؟ لو تاخد بالك البسط موجوده لبره والنيرفز موجوده لجوه. زي ما كان النيرفز دي جايه من الفوسفير دي نيرف اتقسم الى الفوسفير برانش دي الفليكسور ريتيناكيوم، البسط جايه من تقريبا نفس الارتري. كان عندنا ارتري موجود في الباك اوف ذا ليج اسمه الفوسفير تيبي ارتري. الفوسفير تيبي ارتري كان بينتهي في نفس المكان، يجيب للفليكسور ريتيناكيوم قسم الى 2 تيرمينال برانشز يخش. واحد منهم برضه هيبقى على الميديال سايد والفرونت سايد. اللي على الميديال سايد هنسميه ميديال بلانتر ارتري،
اللي على اللاترال سايد اسميه لاترال فلانتر. الناس فاكره زمان كان برضه عندي ارض يخش واحد اسمه راديال كان بيلف على اللاترال سايد وبعدين يخرج العضله اللي اسمها او يعدي من بين التو هيدز بتوع الفارس دورسال ويعمل لي ارش ايدي كان اسمه ديب ابر. اما الابر كان بيعدي السوبرفيشال الفليكسور الكناكل اول ما يدخل الفوق يروح لافف لاترالي سوري الهاند يلف لاترالي عشان يعمل ارش تاني كان اسمه سوبرفيشال فالفا ارش. كل ارش كان يدي برانش يكمل هذا الارش. عندي حاجه شبه كده شويه هنا. ايه اللي بيحصل؟ الارتري اللي اسمه لاترال فلانتر يمشي من ميديال تو ذا لاترال سايد رايح ناحيه البيز بتاعت الفلانتر واول ما يوصل عندها يروح لافف ميديال كده. علشان يعمل ايه لما يلف كده؟ يكون لي ارش اسمه فلانتر ارش. اسمه ايه يا جماعه؟ فلانتر. هو بيلف كده عشان يعمل فلانتر ارش ده يعني مش هيلاقي حاجه تكمله، مش هو كمان محتاج برانش زي بتوع الهام. خدنا على الدورسال ارتري اسمه دورسالس ميدس ارتري. هيدا الدورسالس ميدس ارتري ان هو كان ينتقل من الدورسال سايد الى البلانتر سايد اوف ذا فوت هنا علشان يكمل الارش اللي اسمه بلانتر ارتري. ما ايه حكايه الدورس؟ النيرفز دي واحد منهم على الميديال سايد وواحد على اللاترال سايد. واي نيرف بنتكلم عليه كان بيعمل ايه؟ كان بيدي ثلاث انواع من برانشز تروح للسكين بتسمى برانشز تروح للمصل برانشز تروح للجوينتس ارتيكلز. هو انا عندي هنا جوينتس كتير قوي بين التارسال بونز عندي الانتر تارسال بونز وبعد كده جوينتس ما بين التارسال والميتاتارسال. كل الجوينتس دي محتاجه ارتيكولار برانشز. مين منهم؟ طب الكتينيوس برانشز بتوعهم هيروحوا لمين؟ هيروحوا للسكين او البلانك سيرفيس اوف ذا فوت او السول اوف ذا فوت وكمان للصوابع دي. والماسكولار برانشز بتعمل ايه؟ العضلات اللي احنا كنا بنتكلم عليها. زمان في الهاند كان عندي تو نيرفز بيدوني الماسكولار سبلاي بتاع عضلات الهاند. ميديال الأرنر كان بيدي كله ما عدا ما عدا دول شويه صغيرين دول كانوا عند هنا بقى مين عمل كده؟ مين عمل زي الأرنر؟ مين عمل زي الميديال؟ اللاترال فلانتر هو اللي عمل زي الأرنر، يعني هو اللي بيدي الكل ما عدا دول. مين اللي هيديهم؟ الميديال فلانتر. يجي الميديال فلانتر يعمل ايه؟ يدي 4 عضلات فلانتر فليكس هالوش بريفس فليكس دورة بريفس واول واحده من الاربعه لمبه الفيرست لمبه يبقى الميديال فلانتر. تاني 4 عضلات بس واللاترال انت الباقيين. اللاترال انت الباقيين. طب مين الاربعه دول؟ 2 من اللي رايحين للبيك هم لاترال هالوش فليكس هالوش واحده تروح للصوابع فليكس دورة بريفس واحدة من اللامبريكس أول واحدة بس اللي بتوقع. هم كانوا 4 3 ياخد اللاترال فلانتر وواحدة بس الأولانية تاخد من السبيكة دي. واحنا دلوقتي على البطن هنشوف كويس قوي الآتي. هنشوف البلانتر أبو نيوز وهنشوف الفيرست لاير والسكند لاير. الثيرد لاير هنشوف العضلة اللي ناحية الصباع الكبير والعضلة ناحية الصباع الصغير. الادكتور هيبقى صعب شويه نوريها لك. ممكن يعني نحاول نكتر شويه ونوريك الاوبريك. هي الصعب جدا نشوفها لان عشان نوريك العضلات اللي موجوده بين العظم محتاج اشيل كل الباقيين دول عشان تقدر تشوف الكلام ده. فالبيزك والنرفز نشوفها هشوف كويس قوي دول اللاترال فلانتر نيرف وارت. هم هيمشوا ازاي؟ هيمشوا بين الفيرست والسكند لاير وهم ماشيين كده من الجزء الاوبليك بتاعهم من على الميديال سايد لغايه اللاترال سايد كده عند البيز بتاع الكرس ميتاكارس.
بعد كده ايه اللي هيحصل؟ الارتري يلف يعمل لي نقص. النيرف اللي اسمه لاترال بلانتر يتقسم الى تو جزء، واحد سوبرفيشال والتاني دي. الدي بيلف هنا مع الارش. اللفه دي اللي هيعملها النيرف ده والارتري يلفوها بين الثيرد والفورث لير. وانا قلت لك ان الفورث لير هنا صعبه اوصلها شويه، عشان كده انا اقدر اوريك كويس قوي الارتري والنيرف هنا. اما الارش الديب برانش بتاع النيرف ده هيبقى صعب شويه الناس هنا اللي على الميديال سايد دول بيمشوا برضه بين الفيرست والسكند لير. هو الفيرست لير كان في عضله هنا كده راحت السبايك دكتور هرش. يبقى انا عندي النيرف والارتري دول مكملين الكورس بتاعهم يجيب للاب دكتور هرش. محتاجه بقى شويه مانيبيوليشن كده مع الدكتور واحنا واقفين على الوضع اذا كان هيقدر يشيل شويه الابدكتور هرش في الهيد ويقدر نوريكم الباسل